هاي ميني حريشات رقاق ومقرمشين وهشاشين ورطبين، 3 في 1، يعني مقرمشين ورطبين وهشاشين، كيجيو رائعين يعني وما كيتهرسوش معنا. بواحد l'astuce غادي نوريها لكم باش هكا ما يبقاش يتشققوا لكم ملي تبغيو تحلوهم هكا وتعمروهم شي حاجة. فعلا كيتسحقوا التجربة، كنتمنى تجربوهم. وكنقرصهم بالماء او كنلولبهم بالماء. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غادي نخدم معكم وفي نفس الوقت غادي نوريكم المقادير والطريقة. عندي هنايا 500 غرام من السميد الرقيق او السميد الناعم بالنسبة للاخوات الجزائريات. غربلته وضفت عليه الملح حسب الذوق، وغندير 2 معالق صغار من السكر او سنيده، خمارة وحده يعني من وزن 8 غرام او 7 غرام، وعندي معلقه صغيرة مع مراج من الخميره، يعني الخميره ديال الخبز، يعني ما يعادل نصف ملعقة كيف ما كيبان لكم، يعني نصف ملعقة شوية وافيه. وهنايا عندي نصف كاس من الزيت اللي غادي نبسبسو به السميد. هنايا غادي نخلط النواشف بحال هكا يعني جيدا، وغادي نضيف عليهم داك نصف كاس من الزيت، وغادي نفركو ديك السميده مزيان مع ديك الزيت، يعني كنلبسوا ديك السميده بالزيت. ضروري هاد العملية مهمة جدا جدا جدا، يعني كنخدموا ديك الزبدة الزيت عفوا مع السميد جيدا. شوفوا كيفاش كندير ليها البنات، يعني كنفركها صافي. من بعد ما لبستها مزيان بديك الزيت، هنايا خديت القليل واحد نص زلافه او زليفه هكا صغيرة، وضفت كاس من الماء. وكيف ما كيبان لكم يعني كنخلط غير بالاطراف ديال الاصابع، ما كنعجنوهاش نهائيا نهائيا. هنايا ضفت الكاس الثاني. هاد الحريشه اللي كندير انايا شوية مغايرة على الحريشات اللي كاينين في اليوتيوب، فانا ما كنخليهاش تنشف، بالعكس انا كنبغيها تبقى فازقه باش هكا ما كتشققش نهائيا، و ملي كنطيبوها ما كتيبسش معانا، حيت حنا غنطيبوها على بوطه مهيله. الا خليتوها نشفات او يعني درتوها كيف ما كديروها دائما، فملي غنطيبوها على بوطه مهيله فغاديكم يابسة بزاف، يعني غاديكم قاصحة، يعني ما غاديكمش كيف ما جاتني انا كتجي هشيشه ورطيطبه au même temps مقرمشه. يعني ضروري تتبعوا المراحل وهادشي اللي قلت لكم. هنايا غادي نحتاج واحد شوية ديال الماء، وخديت المقله باردة دهنتها يعني بالزبده او يمكن لكم تدهنوها بالزيت. وهنايا كناخذ كره، وكيف ما كيبان لكم شوفي دابا كي مشققه، شفتوا انا كندير ليها الماء بحال هكا، يعني كنلولبها بالماء وكنبقى نديها من يد ليد باش كيتحيدوا من هذوك التشققات، باش هكا ملي كنطيبوها وكنبغي نحلوها ما كتبقاش تفرتت معانا. يعني هذه المبتدئات كلشي يمكن ليه دابا يدير الحرشه وتنجح معاه. هنايا غادي ناخذ ديك السميده، كيف ما كيبان لكم الكره ما بقاتش فيها نهائيا تشققات. غادي ندير هنايا شوية ديال السميده من الفوق ومن التحت، وغادي نجيب داك ال cercle او عندكم هكا غلاقه ديال شي قرعه ديال الشوكولا، يعني اللي عندكم استعملوه. هنايا كيحسبني كنصور ولقيت راسي ما كنصورش. ها نتوما شوفوا دابا كي مشققه، انا غادي نضيف ليها الماء وغنبقى نديرها هكا من يد ليد على هذا الشكل هذا باش دوك التشققات كيمشيو. شوفوا كي كترجع رطبه وملسه، يعني كيف ما كيبان لكم. صافي هنايا غادي ندير ليها السميد، شفتي كي كتولي. هنايا غادي ندير شوية ديال السميد على هذا الشكل هذا، يعني شوية، ونقلبها ثاني وندير في الجهة الاخرى. وغادي ناخذ cercle او غلاقه ديال شي قرعه ديال الشوكولا، وعملوا فيها الحريشه ديالكم على هذا الشكل هذا. نخليو l'espace باش هكا ما يتلاصقوا ليناش، وكنقرص هكا بصبعي الجوانب باش ما كيبقاوش مشققين. صافي وكنحيد ال cercle وكنكليكي، يعني كندير الماء هكا باش ما يتشققوا لياش. صافي وكنضغط بدك بهاد اللعيبة هادي ما عرفتش شنو سميتها ديال ال cercle باش كيمشيو يعني دوك الاثار ديال الاصابع. شحال هادي ما صورت فيديو البنات، داكشي باش كنتمتم عليكم هنايا شي 6 شهور دابا، ما 6 شهور وزيادة منين ولدت. هنايا ثاني غنخلي واحد l'espace، غادي ناخذ كره واحدة اخرى. وحاجه مهمة يعني يديكم ملي تكون فيها السميده ضروري تغسلوها، الا ما غسلتوهاش شي ما درتوه. انا غسلت يديا وخديت كره واحدة اخرى. كنتمنى ان شاء الله تكون الامور كلها واضحة، حيت انا صراحة ما كنتش غنصور هذا الفيديو، ولكن البنات بزاف طلبوني في الفيسبوك يقولوا لي عطينا الطريقة، وعطيتها ليهم مكتوبة. وبغاو يعني بغاو طريقه مفصله، بغاو فيديو، فانا صورته على ودكم اصحاب الفيسبوك. ها هي الوصفه، وما تنساونيش من j'aime. كيف ما كيبان لكم درت ليها الماء يعني ودرتها من يد ليد ليد ليد، يعني كنلولبها حتى كيتحيدوا من داك التشققات. وهنايا كندير السميد الناعم، داك السميد اللي خلينا اللي فيه الخميره وفيه كلشي. اللي بغى ما يخليش السميده ويدير سميده ناشفة يعني عادية، ممكن يقرص بالسميده عادية يعني بلا ما يخلي هذا الخليط اللي خليت انا. هنايا كناخذ ال cercle ديالي وكنبقى هكا نقادها على ديك الدائرة ديال ال cercle، وكان هكا بصبعي باش كان ما كيبقاش داك التشققات هكا من الجناب. كنرش شوية ديال السميد وكنضغط عليها بهاد الضغاطه. تقولي لي شنو سميتها. ايوا صافي، انا نكمل ان شاء الله هاد الكمية. هنا من بعد ما عمرت المقله ديالي باقي لي الخليط هكا في ال bol. هنايا شعلت البوطه على بوطه مهيله. ما تقولوا لي لا غادي تنشف، لا هذا ما غاديش تنشف نهائيا، حيت حنا الحرشه اصلا يعني لبناها بالماء، يعني كتجي مقرمشه وهشيشه ورطبه البنات، والله ما تشبعوا منها، كتجي غزاله بزاف بزاف بزاف، حتى من ديك الحريشات الصغار اللي كنديروا او اللي كناخذوا، اللي جا كيحمق على الحريشات ديالي، يعني بنان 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 بزاف. هنايا درتهم هكا على بوطه مهيله وكنبقاو هكا نضغطوا عليهم، حيت كيديروا واحد البويوقات وكنبقاو نضغطوا عليهم بحال هكا باش كيجينا التحمار في الحرشه كاملة، ما كتجيناش يعني جهة حمراء وجهه بيضاء، يعني كلشي كيجي احمر. غادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم ونرجعوا. ها انتم البنات، هي واخا رقيقه يعني قلبتها وهي باقا خضراء وما تشققات ما تهرسات ما والو. هنايا هما بداو كيتحمروا معانا صافي. هنايا غنبدا نقلبهم، يعني ما كنبقاش كل ساعة نقلب فيهم صافي. انا غنبدا نقلبهم هنايا وكنبدا نضغط عليهم باش هكا تاني يعني في يعني الجهة التحتانيه حتى هي كتحمر ليا كاملة، ما كتبقاش جهة بيضاء وجهه حمراء. Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm so دائما البنات على بوطه مهيله. هانتوما شوفوا البنات كيطابوا من التحت، يعني نفس الطيبة ديال التحت نفس الطيبة ديال الفوق، يعني نفس التحميره. شوفوا كي كيجيو رقاقين وزوينين وهشاشين وكيبانوا مرملين، كيجيو كيحمقوا صافي. هنايا غنبدا نحيدهم ونديرهم في طبق التقديم. الا بغيتوا يعني تبردوا المقله وتكملوا الكمية اللي بقات ممكن، يعني باش كيجيوكم هكا. الا كنتو زربانين صافي كتديروها هكا على مقلة سخونة. غير هما بصراحة هادو اللي كيكونوا على مقلة باردة كيجيو احسن، اخرين شوية كيجيو غلاط حيت كتكون المقله سخونة صافي. هنايا غادي نحيدها وغادي نكمل الكمية الاخرى وغادي نقدم معكم يعني في طبق التقديم، ونحل معكم وحده تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل وتشوفوا كيفاش كتحل يعني facilement، ما كتهرس ما والو. هانتوما البنات نحل معكم وحيده، يعني كتحل يعني بواحد السهولة وما كتهرس ما والو وما قاصحاش، يعني مقرمشه ورطبه وهشيشه في العضه، كتجي بنينه في العضه. شوفوا كيفاش كتجي من الداخل، راه باقا سخونة. يعني حنايا دائما الحرشه ما كنقدروش نحلوها وهي سخونة، يعني كتبقى تفرتس. انا غادي ندهنها هنايا بواحد الفريميجه وغادي ناكلها حيت بنينه، كتعجبني حرشه سخونة. كاينين الناس بحالي كيبغيو اي حاجة رقيقه، بحال الخبز رقيق، حرشه رقيقه، فهذه المناسبة نجربوا هاد الحريشات هادو. انا غادي نقطعها معكم شوفوا كيفاش كتجي من الداخل. وما تنساوش تعملوا لي abonner وتفعلوا الجرس و like الفيديو وتعليق الى عجبكم طبعا. شوفوا كي كيجيو من الداخل. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، يعني كيجيو رقاق وزوينين ومقرمشين ورطبين وهشاشين. البنات اللي غادي يسولوني يقولوا لي واش يمكننا نديروها بالسميده البيضاء؟ ممكن طبعا ممكن. اللي غادي يقولوا لي واش يمكننا نكرسوها بالسميده، يعني ما نحيدوش داك الخليط، ممكن طبعا. انا هاد اللي غيبان لكم دابا ما بقاتش ليا السميده اللي خليت، فيعني كرستهم غير بديك السميده العادية، يعني ما فيها حتى شي حاجة، يعني جاو على هذا الشكل هذا. هادو طابو على بوطه سخونة، داكشي علاش جاو شوية غلاط. هذاك البنات اللي في صبعي راه غير شوكولا، مع كنت كنصاوب biscuit Oreo بالشوكولا، هذا كيحسب لكم وسخ.